المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. اللهم امين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مولا كريم يا مولا رحيم يا الله مبارك دين الله رحمة دين الله مغفرة دين الله عتق من النار دين الله. يا الله تقبل الله عارف يا الله أكن بهنجا سبيش نرمي يا الله بسرس هيا عارف نرمى بريء الله. يا الله عارف نرمى بريء الله. يا الله عازكم رحمة بريء الله تزين رحمة بريء جماعة رحمة بريء الله وهنا قوم تعرف نرمى بريء الله. وهنا قوم نرمى بريء الله. يا الله سبحان الله الله مريم تقول الله وهنا قوم الله وهنا قوم ولا تحاكم يا الله. هذه مشكلة سيدنا رسول الله. وحدكم ويتحكمكم يا الله. يا رب العالمين يا رب الله. على الأمير المحترم قائد الأركان قائد المجاهدين أبو عمر الجنوني حفظه الله يا رب العالمين. الله وحدكم مرمى والله وحدكم مرتاح يا الله وحدكم مرسان يا الله يرضى ربنا يا الله. يا الله يا الله يرضى وجهكم يا الله. يا الله يرضى محمد ركم يا الله. وحدكم الله يا الله يا الله يا الله محمد ربنا الله وحدكم يا الله والسلام الله حبك يسمع يا الله. الله سبحانه وتعالى وحدكم التقدير الله محمد ربنا الله الى القران الكريم الله عليك نصر على الامير المحترم جناب محمد الجنوني حفظه الله والله يبارك خاص الجزائر الله قران وحدكم وصلاه الحمد لله الله السلام عليكم يا الله. الله أكرم سهل الله يا رب العالمين والمصطفى الحمد لله الله. يا الله أنت النازلين كسر والله روحك سبحان الله يا الله. الله أنت المحبة المضي الدين المحبة المضي وين شرقي يا الله ترى عاشق بني الدين العاشق بني يا الله أكبر بني الله شرقي يا الله. المصر الله عليه وسلم يا الله. يا الله دنيا بهت يا الله آخرة الموت يا الله. يا الله ترى سيدي الله مسلم مرحمة بالله أركان مزال تقديم رشم كيلو داو يا الله أركان روحي سبحان الله إذا تفهم كاسنا يا الله يا الله سيد شهادة يا الله إنت الله مقبول منظر الله إذا دواركم من الله حقكم من الله أركان روحي سبحان الله يا الله مجاهدين أركان إذا دواركم يا الله تردسر دواركم من الله يا الله يا مجاهد بريمر الله سبحانه وتعالى تقول يا الله يا الله يا الله يا الله إني لسانك لنا الله تشكيل مدى الله إبان قومر يجا يار بعدي نزايا شو دي يجا الله وازد تو هنتا كي الله يتم بني هنا الله يصير تبدي مرحلة الله يا الله مظلوم قومر نجاتي الله مظلوم قومر تقدير بدلي الله مظلوم قومر خندق بدلي الله تبدي ميتة درجة يا الله بولم مري الله أفرق كاي مري الله يا الله يا الله فنجا بابا رجلا يا الله فنجا ماكا رجلا يا الله إن الله ساعدك كم كل ما يصل يا رب العالمين يا رب العالمين يا كل من يصل يا الله يدير بركة الله أذكر كلمة الإسلام الكريم وإن المسألة الحمد لله الله وإن الحق المسألة أعمال المسألة دين الله مشكلة سبيل ولا سبيل يا رب العالمين كل دنيا مدى الله يا بني كلا صلاة بدرنا تبين نصرة الله يا نصرة الله من تقول يا الله ركض نصرة الله بسم الله القوة الله بسم الله على القوة وريكن جل الله والنصرة وريكن جل الله على مجال الله يا الله قدمه زندگی رت المال زمان مدن مدد بجاز يا الله منك جاري مدد كريم يا الله يا الله ظالم المكابر مدد الله دشمن المكابر مدد كريم يا الله يا الله كتجر مدد كريم يا الله يا الله جبريل يا الله جمال دي بيت كار كم مدد كريم يا الله يا رب العالمين أنا كنت أستغفر وأنا كنت أستغفر يا الله أنا كنت أستغفر وأنا كنت أستغفر يا الله يا الله تقبل مطلق الله يا الله ترحمون الرحيم الله والله كرم مدد كريم يا الله يا الله كرم مدد كريم يا الله والله كرم كرم كريم يا الله والله كرم الله كرم كريم يا الله يا رب العالمين كرم الله خاتم الرسالة نصيب فرما الله يا الله كرم الله كرم يا الله يا رب العالمين يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين.
ইনশাআল্লাহ খানা সাহারা আছে আলহামদুলিল্লাহ ইনশাআল্লাহ আর 15 দিন আর কাম দিবেন ইনশাআল্লাহ ইনশাআল্লাহ